السلام عليكم، معكم جنان. اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد لو غاتو اللي هو غاتو على كونفيتور ويجي فريمون بنين. هو غاتو عائلي ونقدموه للضيوف تانيك باسكو يجي فريمون شباب بزاف، يجي بريزونطابل. نقدموه سواء مع القهوه ولا اتاي. ونبدو مع المكونات. اذا نحتاج بيضه واحده بحراره الغرفه، ملعقه كبيره زبده بحرارة الغرفة، 150 مليلتر زيت المائدة، و150 غرام سكر حبيبات، 150 مليلتر حليب بحرارة الغرفة، مبشور ليمونة واحدة، ونصف حبة عصير ليمون، ونص ملعقة صغيرة فاني. نحتاج 600 غرام فرينة، وزوج ملاعق كبيرة مايزينا، و8 غرامات خميرة الحلويات. نحتاجو 6 حبات مشمش اللي قطعتهم دي بتي مورسو، ونحتاجو مربى المشمش. اذا نبدو على بركة الله. بسم الله. ندو ملعقة كبيرة تاع الزبدة اللي كما قلت لكم تكون بحرارة الغرفة، معناها شوفوا كيفاش تكون طرية. نزيدو عليها 150 غرام سكر، ونبدو نخلطوا فيها، ونزيدوا 150 مليلتر من الزيت. اذا هنايا ديت درابه كتشوفوا غير تاع اليد، ونبدا نخلط. كي نخلطها مليح نزيد لها حبه بيض او ميم طون، نزيد نبدا نخلط ما نحبش باش هذاك السكر يذوب مليح مليح، وباش البيض يتدرب مليح. نزيد مبشور الليمون. مبشور الليمون غادي يعطيها رائحه فريمون شابه بزاف هاد لو غاتو. نزيد لا فاني، دونك لا فاني مع الليمون يجي رائع. ونزيد نص حبه ليمون تقلع عنا كاع الريحه تاع البيض، والغاتو تاعنا يجي فيه ريحه الليم، يجي فريمون شباب بزاف. اذا هنا كتشوفوا كيفاش دربته فريمون مليح مليح حتى يولي كومين كريم. نبدا نزيد في الحليب كما قلت لكم يكون بحراره الغرفه. اذا زدت 150 مليلتر تاع حليب وخلطته. وهنايا نجيب لا فارين غادي نخلط فيها لا لوفور خميره الحلويات، نخلطها بالفارينه، ومن بعد فوالا نخلطها مليح كيما هكا. ودروك نبدا نزيد فيها بالخليط تاعي او ميم طون. راني نلم فيه. راكو تشوفوا هاد لو غاتو كيفاه ساهل، ما فيهش كاع تاع 5 كديروا. اذا نبدا نخلط فيه، ومن بعد نحبس في النص، نروح نجيب لا مايزينا نديرها فوالا، ونبدا نزيد في لا فارين تاعي غير بشويه فوالا. نبداو نزيدو في لا فارين غير بشويه، خاطرش كل فارين وشحال تشرب الليكيد، دونك نبداو نزيدو غير بشويه حتى تتلم لنا كيما هكا. نخلطها اذا دروك نزيد ثمار المشمش اللي غادي يمدو ان تري بون غو تاني. هما لو غاتو يجي فريمون شباب بزاف بهاد الثمار تاع المشمش. اذا هنايا نخلط بيدي باش هكا نعرف القوام تاع هاد العجينه، باش نقدرها مليح. كي يكون القوام تاعها صاي صافا طري، ما هي كاع نقولوا قاصحه، ما هي كاع طريه، تجي موين كيما راكم تشوفوا في لا فيديو. شوفوا كيفاش راهي دايره فوالا. راني خلطتها غير نخلطها ما نعجنهاش. هنايا دروك راني درت لو فوغ تاعي حما فوالا. شوفوا كيفاش تجي، راهي عاد تلصق لي في يديا. اذا هنايا نحبس ما نكثرلهاش لا فارين باش ما تجينيش من بعد يابسه. هنايا ندي ان مورسو تاع دهان وندهن به لو بلا. دونك هنايا ندهن كاع لو بلا مليح، ندي رشه فرينه
ونديرها في لو بلا باش كيما هكا ما يلصقليش لو غاتو. فوالا دونك ندي ان بلا بوري اي فاريني. فوالا صاي ها هي راه واجد لو بلا تاعي. اذا دروك غادي غير نجيب العجينه تاعي نديرها في لو بلا وغير بيدي نديرها هكا نسطحها. اسيي كي تسطحوها سطحوها هكا نيشان تجي كاع كيف كيف باش من بعد لو غاتو تاعكم كي يطيب يجيكم كاع في لا سورفاس يجي كيف كيف يجي مليح. فوالا دونك دروك غادي كاع نسطحها كيف كيف. وهنايا سوا تدو دونك هنا سوا تدو خدمي سوا تدو كيما انايا هنايا ديت هاد الكوبات وتبدو تقطعوا لو غاتو ما تقطعوش حتى لتحت غير شويه هكا غير في الوسط كيما هكا غير باش تعلموا لو غاتو باش هادوك من بعد هادوك اللي رانا مقطعينهم يخرجوا لنا باش نديروا فيهم لا كونفيتور كي طيب. فوالا هنايا نديروا دي بتي كاري شوفوا كيفاش يجوا ديروهم ابوبري كاع كيف كيف هكا غير عينكم ميزانكم كيما راكم تشوفوا قعدوا ابوبري ديروا يجوكم كيف كيف. اذا ها هو لا صاي دروك غادي نديره على في لو فور على درجه 180 درجه غادي يشد لي ابوبري بين 25 30 دقيقه عسوه. اذا هنايا نجيب السكر غلاس مادام حامي ندير نرش فوقه سكر غلاس نرشه كاع فوق لو غاتو ومادام حامي نرشه عليه وفريمون غادي يقعد فيه يقعد بيان هاد لو سكر غلاس ويطبع هاد الكاطو يجي فريمون شباب. فوالا دونك هنايا ندير كاع في لا سيرفاس ما نخليش كاع لو كاطو يبان باش من بعد حتى في النظره يجيني شباب كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نجيب مربى المشمش نديره في انا درته هنايا في هذه القرعه نتوما تنجموا ديروه في اون بوش ولا غير في حاجه اللي بغيتوها المهم باش غير باش المهم ديروا هاد لي تري تاع لا كونفيتور. اذا هنايا نفوت كاع على هادوك لي تري اللي درتهم نعمرهم بلا كونفيتور مليح ونخليه يبرد. شوفوا كيفاه جا يجي رائع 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 فريمون هاد لو غاتو يجي رائع. تقدروا تستعملوه كل يوم باش تشربوا به القهوه ديروه في دي بواط تدسوه تبقاو تجبدوه تشربوا به القهوه ولا لاتاي الصباح عشيه حتى يجوكم هكا يجيكم ضياف ولا تجبدوه فريمون يجي شباب بزاف. وهاد لو غاتو الحاجه اللي مليحه فيه مادامه يقعد مادامه يزيد يطرى صاري له كيما لي صابلي مادامه يقعد مادامه يزيد يطرى. دونك هنايا غادي نقطعه هنايا غادي نقطعها على دو فاصون. لا فاصون الاولى اللي غادي نقطعها غادي تشوفوها غادي ندير دي مورسو ها هما لا كبار شوفوا كيفاه يجو فريمون شابين بزاف ها هما لا. دونك نجمو تقدموه بهاد لا فاصون يجي رائع ويجي شباب. هنايا غادي نقسم لكم حبه باش نبين لكم كيفاه صراحه يجي طري يجي كي الدهان ها هو لا قسمتها لكم على زوج. تقدو تاني كيما هكا تدو تقسموه على زوج وديروه في دي كيسات وديروه في اون بواط تقدو تقسموه كيما قسمت انا دروك مي تقسموه بالعقل باش ما يتهرس لكمش. تاني تنجموا ديروا دي بتي كاري وديروه في دي بتيت كيسات وديروه في دي بواط تجبدوه مع اتاي ولا قهوه ولا كيما قلت لكم للضيوف للضياف تاعكم. اذا هنا راني كليت بيان سور دقتها صراحه جات فريمون شابه بزاف سورتو هذاك المشماش اللي فيها الداخل وكاع فريمون جات رائعه. اذا تما انايا ديت ديجا ديت هذاك لو بلا وراني درت فنجان قهوه شربت ومن بعد عاودت رجعت باش نوريكم. هنايا بغيت نوريكم لو غاتو شحال يجي طري عليها راني مفتت في هذه الحبه باش تشوفوه شحال يجي طري باسكو لو كان ما فتتاش كوميم غاديش يبان لكم في لا فيديو. هنايا بغيت نوريكم. اذا هنايا كي كملت راني بغيت نلم لو غاتو تاعي وشحال من خطره راني شفت في التعاليق وخاصه في العيد الصغير راني شفت بعض البنات يقولوا لي كيفاش غادي تدسي هاد لو غاتو. ندسه تو سامبلومون كيما هذا غادي نديره في اون بواط وبما ان فيه لا كونفيتور والسكر غلاس بين كل ايطاج وايطاج غادي نجيب البابي ا كويسون قطعتهم هكا دي بتي ريكتانغل وندير بين كل ايطاج نفرق بين لي غاتو كيما هكا
فوالا دونك نلم لو غاتو تاعي نديره في دي بواط ونخليه ونبقى نجبد كل يوم منه. ماشي تو لي جور الواحد يروح يدير ان كيك، ولا نقدو نديرو كيما هادو لي غاتو ونديروهم في دي بواط وندسوهم ونبقاو نجبدو منهم كل يوم. ما شرطش واحد كل يوم ولا تو لي دو جور ولا يروح يدير ان كيك ويشرب به قهوه اتاي ويعاود دوزيام جور يعاود يدير. نو نجمو نديرو غير كيما هكا ونستعملوهم. اذا هنايا غادي كاع نلمه بيان سور. ها هو لو شوفوا حتى في النظره تاعه شوفوا كيفاش يجي شباب. تقدروا تيتيليزو الا ما بغيتوش تيتيليزو لا كونفيتور دابريكو ايتيليزو اون اوت كونفيتور تاع لي فريز، لا كونفيتور اللي تبغوها. تقدروا ميم تيتيليزو ديروا دو شوكولا، اللي يبغي لو شوكولا ديروا الشوكولا، سينو ديروا النص تاع الكاطو ديروه كونفيتور، النص الاخر ديروا لي تري بالشوكولا. دونك هنايا عندكم لو شوا ديروا كاع لي غو اللي تبغوهم ولا لي غو تاع العائله تاعكم. اذا هنايا ها صاير راني كملت، غادي نبلع على بواط وندسها كيما هكا نستعملها تو لي جور. ودروك صاير انا وصلنا في اخر الحلقه. نقول لكم خليتكم في رعايه الله وحفظه. ولا عجبتكم لا فيديو ما تنسوش لايكوها، والى الحلقه القادمه ان شاء الله.